Loyer بعد غالي. باينه. غالي يقتل، مش كيما هنا. هنا 200 اورو تبات مع واحد صاحبك، تبات مع تشري مع ستوديو مع بعضكم 500، 250، 250 ما كان. فما غالي، فما واحد لازم 500، 600. منا زاد قضات لي، عطاتني منا، قالت لي خدم. هي راحت كيما مدام بشير. هذا قال لي روح. واش قال لي؟ قال لي اني مؤذن تاع جامع، انا مانيش قاعد نتمسخر بالناس. قال لي كي تبقى تصلي، كنت احنا نصلي ونخاف ربي ونا، قال لي كي تصلي برك ادعي لي نموت واقف، يا نموت ساجد. كي قال لي هكا سمانه c'est bon، قلت نخدم بربي ان شاء الله ونخدم 5 شهور ولا 6 شهور، البلاد bye bye، نروح الفلاحه bye bye، البطاطا تسنى فيا والثوم يسنى فيا. ومن بعد زدت 4 ايام عيطت له، قفلت 15 يوم عيطت له، قال لي اسمع، ما تفرسينيش وما تبريسينيش وما تقلقنيش، ومنا كي تعود الخدمه كاينه نعيط لك. اش كي قالها لي هكا، التليفون طاح في الارض، عرقت عرقت كي قالها لي هكا. قلت شوف هذا قال لي امام تاع جامع. شقاك من ليون حتى لباري، خلاك شحال وانت انت تما باش مع الاخر قال لك يا وديك حتى وانت بالي. بصح علاش ما خلاكش في ليون؟ كي يدبر لك خدمه يقول لك طلع تخدم. هو تسمى شقاك باطل. هو قال لي روح ب3 ب4 ثور تخدم، ولا لحقت ب4 بالخميس راك خدام. هذه هي. والكذب اللي هنا تشبعوا كذب، تشبعوا كذب حق الله تعالى. سقسيو اي واحد منا اللي عنده الكواعط واللي ما عندوش الكواعط، اي حاجه يقول لك، واش يقول لك؟ آه بابا، الكذب خلق هنا في فرنسا. غدوه تخدم c'est bon. Allô le 6 الحاج، قلت لي 6 والله غير صابرين، خدمه كاينه صح صابرني. زيد تعيط لواحد اخر، نحب نعيط لك دوك بعد نعيط لك، قسما بالله عيط لك، مانيش حاب نفرش الناس، ولا نعيط لك واحد فاني تونسي. معليش معليش، بلا ما تعيط له، رانا نسمعوا فيك جبريل انا. عيط لي واحد تشبع كذب بالله لينا، تشبع لينا. كون ما يقول لكش واحد غدواك تخدم، سما انا نستعر باش يقول لك واحد منا. والخدمه معرفه هنا في فرنسا، عندك المعرفه راك خدام. والله علاش ما تسعى كعط ال CV وما ديروش. تسمى المعرفه تساعدك في السكنه وتساعدك في الخدمه. تسمى لو كان ما عندكش هاد الزوج هذوما راح تميزر وما عندكش ثاني métier. Surtout شوف لا اله الا الله رسول الله، surtout في المبات كون تروح la place وين يبيعوا الدخان تلقى الحراقه، ماشي كل تقدر تقول له ما عنديش وين تبات، واحد يديبانيك 3 ايام، واحد 4 ايام، واحد 5 ايام، لان الحراق قليل يبات برا، قليل. غير لا عاد ما هو كما نقولوا حنايا، لا عاد هو حاشا وحاشا قدر ما يتعاشرش. كاينين انا كنا نروح ما نقول لهم باللي بصح الخدمه تزيري يبعد مع تزيري والله ما تخدم. شوف مروكي يعاون مروكي، شتاهم بعيني، تونسي يعاون تونسي، اي واحد دوله يعاون. بصح تزيري باش يعاون تزيري في الخدمه وما يهزوش بعضهم، يهزو بعضهم غير في وقت المبات. شوف يبيتك ويوكلك وما يخدمكش. تهضر مع الخدمه باك تهضرش الخدمه، لا تهضر الخدمه راك تعيش انت وياه. بصح سمح لي، كاين ثاني واحد الحاجه هنايا راهي la mode هنا في فرنسا، ما كاينش اللي يقول لك ما نعرفش، ما كاينش اللي يقول لك ما نقدرش. هنا كاع يقول لك تعال عندك تاع السكنه ساهل راني ندبر لك، يخليك طامع. ولا خصني خدمه ساهل، ما تقلقش راسك، دوك نشوف مع السيد بربي ان شاء الله فيها خير، ويخليك معلق. قول ما نعرفش. هم ما يقدرش نعرف، ما فهمتش العوه. قلت لك الكذب خلق هنا في فرنسا. صحيح. هذا هي اللي دوختني انا. انت ما تعرفش تقول ما نعرفش، ماكش مبيتني ماكش مبيتني. اقسم هذه اللي نعرف انا، نعرف جماعه انايا انا مساكن شقاوهم طفاو عليهم التليفون، في يقولوا ما يلحقوش البابور، في يقولوا يموتوا، ولا في يقولوا يكذب ما يجيش، ولا ما فهمتش انا على. بصح اسمح لي دوك نسقسيك، مادام انت راك مديسيدي انك تعاود تهبط للبلاد وان شاء الله ربي يقدرك ودير وشك حي في راسك. ان شاء الله. الناس هادوما اللي جاو لهنايا وما داروا والو، انت ان شاء الله راك معول انك تخدم دبر دراهم مليح وتهبط. إيه، لا كيف. بصح الناس اللي ما داروا والو تلقاو روحهم ساكن في البلاد، surtout مع الازمه اللي صاريه في فرنسا. وباش تعرفوا اليوم راني ندير لكم فيديو، البارح فوطاو على اليمين المتطرف في فرنسا، دا اليمين المتطرف اللي هي جماعه ماري لوبان، c'est-à-dire راك رايحه تزيد تخرب اكثر واكثر. Parce que علاش؟ بالك خوتنا ما يعرفوش، غلقوا الحدود تاع فرنسا من كل جواياه، ونبهت لهذا الشيء. كي يغلقوا واش يديروا؟ يحكموا خارج يديوه يبعثوه للبلاد، اللي يكون داخل يبعثوه للبلاد، ومن بعد راح يتسونطراو مع الناس اللي راهم لداخل، c'est-à-dire الحاله ما راهيش مليحه. حاجه باينه ماهيش مليحة. صح، c'est-à-dire dans tout ça راح تتزير اكثر واكثر. الانسان مسكين اللي جا لهنايا وما كانش خدام ولا كان يخلط ولقى روحه في البلاد zéro euro، واش راح يحس؟ هو دوك بعد قاعده تصرا، هي قبل يفوطيو قاعده تصرا. دوك في l'intérim دوك عاد يطيحوا عليهم على la carte هذه من ومنا، عاد يطيحوا عليهم. كانوا في الدخان، كنت لهنا في la place نفوت ساعه ساعه la place، نروح الجامع نصلي ولا حاجه، تلقى ثلاثه ولا اربعه برك يبيعوا الدخان، باينين ثلاثه ولا اربعه كبار ما يقدروش هكا يبيعوا الدخان مساكن. صح معليش، اللي يبيع الدخان يا خو ما لقاش خدمه، normal. انا قاعد نقول لك انا كبير. Parce que احبابنا يبيعوا الدخان. ايه بصح دوكا قواو. على وقواو la police يطيحوا على الوزنوات، هات les cartes، اضرب، خرج خرج خرج، روح شوف دوك روح. الاف الاف كانوا، بالكي كانت واحد 10 ولا 15 كانوا يصوروا 100 اورو، 100 اورو، ولا يصوروا 20 اورو، 20 اورو، 20 اورو. دوك والله ما يصوروا حاجه وقاعد تصرا غير القتيله. احكي لنا، دوك نحكيو على واحد الحاجة صارت كارثة في هاد اسمه. ما تنساش déjà abonner la page، ماك خاسر والو، تحتها حمراء، عبز عليها باش يولي يلحق لك جديد، parce que بزاف خاوتنا راهم يشوفوا les vidéos تاعي ما يابونيوش. مادام قلت لي هاد الشيء هذا تاع الدخان والناس راه صارت القتيله، احكي لنا على l'histoire بلا ما تجبد لي اسم تاع الانسان اللي حكيت لي عليها صارت في رمضان. سمعوا خاوتنا، هادو زوج حراقه شو صراو بيناتهم، سمعوا مليح. هذه في رمضان، وين يديروا ال route تاع التوانسه، يديروا قلب اللوز، يديروا الاخر، يديروا الاخر، يديروا قلب اللوز، يديروا يبيعوا اي حاجه، سوق route تاع عرب يدوروا فيه غير العرب في رمضان مع العشية كيما يشريو، وكاين اصحاب الدخان يبيعوا من هي. هو غاشكرو على بالو بها لنا في ليا، سمعت بها هضر عليها الامام، قال هضر عليه الامام، عاد يقولوا شو وصلنا، مسلم يقتل مسلم، مسلم يقتل مسلم. وين يسكنوا؟ يسكنوا مع بعضهم. وين يسكنوا؟ يسكنوا في سطيف ولا المهم بلاصة قدام بعض. ولاية وحده. ولاية وحده. على جلواه باع الدخان، الاخر باع زوج، قال له فوت لي واحد معاك، سما نبيعوا واحد واحد. ندق الاخر هذاك نعرف رمضان من رمضان ولا حاجه، قال له ما نبيعش انايا، قال له نبيع زوج انا. المهم قال له انا شاتي نفك الكرطوشه تاعي نصور فيها 20 اورو نبيعها ونروح. الاخر من القلقه بزاف في رمضان جبد لحولو في قلبه. ضربوا بموس؟ اقسم بالله لحولو في قلبه، هو مهضرين عليه، هو في ليون في باجام من في وين قهوة المونديال، ولا حولو في قلبه عادي. جاو هزوه، والاخر جابوا الفوطوات تاعو راحوا هزوه، مات. هضر عليه الامام. شوف، صليت في لاينك، هضر عليها الامام، جامع كبير هنا في ليون وفي لاينك، صليت عليه في لاينك، هضر عليها في la place، هضر عليها في جون جوريس، هضر عليها وين تروح تهضر عليها. يقول لك غير العرب هم كيفاه كيفاه، ماش راه نقول انا لا اله الا الله محمد رسول صح. الله. حاب نفهم حاجة تاني خويا فيصل، la police هنا تاع فرنسا، bon خويا العزيز، انت غلطت معليش normal، ولا انت راك جديد معليش، علاش تلقى الناس هذوك اللي راهم يبيعوا في العفايس اللي ماشي مليح ويديروا مشاكل ما يهبطوهمش، ويكون عاقل مسكين يقرحوا في البلاد؟ هاد العفسة اللي مازال ما فهمناش في القانون الفرنسي، كل ما تجوز تلقى عيبه تاع مشاكل، toujours مازالهم هما هما، بصح العاقل تلقاه هبطوه للبلاد. هو كيفاه؟ هو العاقل تلقاه خواف، تلقاه يروح يجري، surtout لنا في la place ساعة نقولوا مثلا عاقل اذا كي نيتو مسكين نازل العقلية تاع البلاد، يشوف la police يروح يجري. يهرب. هما ما يشتوش واحد يروح يجري، وهما لا جري la police لا جراو موراك وحكموك، c'est bon هود البلاد. هو العنف ما ديروش معاهم، لا بغى هز واش هز لازم تفوت عادي. هو مسكين كيما نقول احنا واحد عاقل كيما قاعد يقول لك، تلقاه عبد ذكي نيتو مسكين هز العقلية تاع البلاد وجا جديد وما يفهمش، يشوف la police، هي la police يروح يجري. هما واش يشوفوا؟ باللي هز نقولوا مثال كارطوشه دخان ولا هز حاجه، يهود كي يروح يجري مسكين. هما la police لنا لا جرا موراك وحكموك، ça y est garde à vue البلاد. وين تسكن في قسنطينه تلقى المطار قسنطينه، ولا عند سطيف في سطيف، ولا عند وراني تهود البلاد. هما مشتيوش واحد يجي. صح، علاش راهم يهبطوا بزاف هاد الايامات؟ سمعت انت واش صاري؟ علاش راهم يهبطوا بزاف؟ واحد الوقت ما كنتش نسمع باللي الناس تهبط بزاف في البلاد. سمعوا واحد دار dégâts جوز حبس تاعو مات، عطاو له laissez-passer expulsé للبلاد. علاش راهم يهبطوا؟ معليش لو يهبطوا، الشعب قوى. ايوا جاية directe، اقسم بالله جاية directe. من تخش القهوة يجي وات السلام عليكم السلام بلاصة الفلانيه، يجي يهضر معاك: انا جيت البارح وجينا في 15 وجينا في 18، وغدوه تلقاهم 20، وغدوه زيد يقول لك حنا جينا وخدعونا وداروا لنا وداونا دراهمنا وزدنا عاودنا جينا، وهذا يقول لك انا جيت مع 50 مغربي. مغاربة معليش نقولوا ما كانش هنا في فرنسا، بصح قاعد يقوى البشر، قاعد يقوى هنا بزاف حراقه. الوقت كانوا ما يحرقوش. بصح واش قلت لي مقبيله قبل ما نبداو؟ قلت لي السيد اللي حرقني جابني بسومه، دوكا ولاو يجيبوا شحال ولي قلت لي راهم يخلصوا دوكا باش يجيو؟ فكرني parce que عباك خلعتني السومه في السارع، شحال راهم يجيبوا؟ والله تلقيت واحد قال لي يجيبوا ب 200 مليون في وهران وما كانش ومعرفه، كان حتى يطردقوا لهم في زوار. 200 مليون؟ 200 مليون. انا كون 200 مليون صح، انا كنت شوف نقول لك واحد الهضرة قادر انت ما تامنيش، تقول انت ذاك في فرنسا وكي قاعد يهضر مع السيد وما نذكرش اسمه، نذكر اسمك. انزو، انزو. انزو، نذكرهم مع انزو قاعدين مع بعضاهم وهو في فرنسا وانا هنايا، باللي تقول كلي كيما قاعدين يقولوها لي انا من قبل. انا كي جيت شفت بعيني وكي تحفني ارواحه، انا والله ما نسالك ارواح وما تقوليش انت يا لا غالبك ما تعرفش تهضر اللغة الفرنسية ولا حاجه. كاين ما يهضرهاش بالفرنسي، كي عاد عنده معرفة راه يخدم. نجيب لك صاحبي فوق يجي لك فانا الوقت ولا حاجه، يجي يطرطق بالفرنسي. Français باللغات كل يفهمهم بالدارجه، باي فرنسية يهضرها معاك. والله مسكين عيا يلقى خدمه، مسكين والله يلقى خدمه. هذه واش راح نقول لك. دوك برك، اسمح لي، دوك برك كي كنا جايين حبسني واحد مقبيله لهيك. شتو؟ عباك هذاك واش يكون؟ هذاك مكسيكي، c'est un Mexicain، كان يقرا معايا هذا. الله يبارك. Mexicain بكوارطو وكلش، عباك les Mexicains هنايا بكوارطو يجيو بلاك بال passeport. إبا جا عندي دوكا قال لي عندي 3 شهور ما لقيتش خدمه، قال لك ما تلقى لي خدمة معاك. سما الخدمة راهي ناقصه partout. شوف، هي اللي عنده كواعط يخدم، يخدم والله يخدم. كون قلت لي انا خليتك، انا قلت تهضر معاه، عندكم هضره بيناتكم، قلت تروح. بصح انا كما قلت لك والله نشتي ندير الخير، احكم ال numéro تاعو، انا نديه يخدم في l'intérim ويخدم، صح يخدم. بكوارطو. ايه، انا نعطيهم الكارطه يقولوا لي لا. بصح دوكا تسمح لي بلا ما نجبدو كلمة طيط ميط، هادو ما العفايس يقعدوا بيناتنا. علاش دوكا les intérims ما راهمش يخدموا؟ زمان كانوا الناس كاع يخدموا في l'intérim، ونسمعوا كلمة زعما فرنسا ما تمشيش بلا الحراقه، فرنسا les Français ما يخدموش في les boîtes intérim، les Français ما يخدموش في ال nettoyage كدايا. بصح دوكا انا بعد انا نقول ما تقولش هذا واش ينفع النعمة ولا حاجه، على واه ربي ما عطاش، ولا واه 8 شهور ما خدمش. انا كون جاو عندك واحد ما نخدمش 1000، ما نخدمش 1200. من حقك يا اخو، تقدر يجيو لك les opportunités خير من هادشي. تقدر تخدم شيفور 4000، قادر تخدم، المهم تكبر معاك على واه. من بعد قادر تولي demander studio وحدك، تولي تخلص وحدك، تولي تخلص بزاف حوايج وينحيو لك وحدك، تولي 1000 هذه 1200 تولي ما تكفيكش. حراك بالك تكفيك وتقول خليني نخدم ونسقط ونمد هذا خدم معايا نعطيه 200 اورو ونزيد نصرف في 200 اورو الشهر، نسمى نفضل قدام نفضل 9000، 800 ولا 400 ولا 300، نفضلها نخبيها نسقطها حتى انا يفرج ربي. على واه مسمى مش قاعد تخلص في ال loyer وفي الحوايج بزاف، فهمتني؟ انت بعد تكون ندير، بصح كي عندك وعدك تولي تحب تخدم حاجة تاع مليحه، شيفور تاع semi، تحب تخدم agent sécurité، خدمة مرتاحه، حاب تخدم حاجه، اي حاجة حاب تخدمها بك وعدك مرتاح. هذه من حقك، هذه انا من حق. صح، اسمح لي نسقسيك، الناس بزاف يسقسيوني، يقول لي انا كي نجيب الله نجي لهنا لفرنسا واش نجيب معايا métier؟ وشنو هما الميتيات اللي انت شايفهم باللي كي يجي واحد حراق malgré يخدم كذا من هيك بصح يقدر يلقى خدمة par rapport الناس اللي ما عندهمش métier؟ وشنو هما الميتيات الملاح اللي هنا في فرنسا اللي يجيبوهم معاهم الواحد جاي من البلاد؟ اي métier مليح، اي métier، غير ال métier تاع الفلاحة غير ما تجيبوش. في اسبانيا، في اسبانيا. في اسبانيا كذا يخلصك، كنت تروح اسبانيا. شحال يخلصك؟ يخلصك في اسبانيا، يخلصك نهار طول، يخلصك 30 اورو، 25 اورو، 30 اورو. أكبر. اقسم بالله هي بصح كواطا. شوف، اسبانيا مليحه، شوف لقاك خدامه في اسبانيا، انا سقسيت، قال لك لقاك خدام معاه و sérieux. sérieux صح، قال لك ينحيك ال passeport تاعك وتروح انت وياه la boîte intérim، يديكلاريك. يدير لك contrat travail. هاي يدير لك contrat travail 3 سنين، تسكو وحدك وتقدر تسوق، تقدر دير كلش. هذه اللي كي قالت هذه صح. بصح واحد حاب يدير دراهم كيما انا قلت لك 4 شهور نروح، يا ما تقدرش تروح لاسبانيا تخدم، تروح تخدم 30 اورو. بصح معليش باش يهضروا شوية نفهموا بزاف، على بالنا بلي في 30 اورو ما درنا والو. درنا والو. بصح في اسبانيا يا خو 30 اورو تقضي لك par rapport لفرنسا. par exemple هنا الدخان يدير 11 اورو 50، في اسبانيا ويدير 5 اورو 50. 2 اورو قادر تشري، 4 اورو تشري. ياك تشوف. احنا نقولوا اللي حاب يدير دراهم، ما قلناش حل باللي. بصح اللي يحب الدراهم، انت دوك كي تجي لهنا لاوروبا، اسمح لي، دوك انت الحالة تاع خونا هذا فيصل راهو حايب يدير دراهم ويهبط للبلاد. بصح كاين الناس اللي يقول لك انا جاي لهنا باش ندير كوارت، كي ندير كوارت موراها ندير دراهم، ما نقدرش انا نقعد بلا نطم في الدراهم ومع الاخر ما نديرش كوارت. شوف. صح ولا لا؟ لا. انا نعرف جماعة بزاف هنا في فرنسا، وما تقولش باللي هذا عنده 8 شهور وكشي يعرف ومازال جديد، وما يهضروا لي بزاف جماعة هنا انت ك nouveau. انا عندي 13 سنة غربه، وواحد عنده 18 وواحد عنده 15. واللي حقرك بالعين. ايه، انت غربه جديده. انا ذوك هما اللي كما نقولوا حنايا، حاشا السامعين، هما اللي كما نقولوا هنا هما اللي هيبوني. علاش؟ 13 سنة وما دار والو هنا في فرنسا، سما يعرف خير مني. ما يعرفش خير منك، بالك انت يا قدرك وقدره ماشي كيف كيف. دوك هذا السيد هذا يا اسمح لي، هذا السيد لقى عمته رفداتو ما لقاش. هذا السيد هذا يخمم كيما انت دوك السيد هذا يا بالك يكون يزطل يشرب، انت ما تزطل ما تشرب. دوك هو هذا السيد هذا يا بالك يكون سرق ودار مشاكل، c'est pour ça ما دارش كوارت. انت في حياتك jamais سرقت، ما تكومباريش روحك مع الناس. على بالي ما خاش من الناس، بصح ال métier اللي ما كانش، كي يعود ال métier ما كانش هنا 20 سنة ما ديرش الكواع. كاين خدمات بلا métier. الا حكمتك مراة، عشقت فيك مراة داتك من الاخر، واش راح تخدم؟ ما عندكش métier. بصح اسمح لي نزيد نسقسيك، اسمح لي نزيد نسقسيك. nettoyage و nettoyage بالمعرفه. شوف، ما عندكش نسقسيك. ميتين. نسقسيك. كاين واحد les groupes في الفيسبوك يديروا تصاور تاع قوريات كدا، مصور معاه، يقول لك هذه الفاكهة لا تنبت في البلاد وكدايا، وكي تجي لهنا تشوف القور هذوما لما يشوفوهم في التليفونات يتصوروا معاهم، هذوما يقيموا les Algériens برا. والله ما فهمتش، عاود شنو؟ كاين les groupes فيسبوك. فيسبوك. يديروا تصاور زعما واحد مصغر حراقه مصور مع وحده قوريه قدام la tour Eiffel. يقول لك زعما شوف هنا نسا يحبونا et tout. القور يحبوا لا حراقه؟ هاد la question نعرف la réponse تاعها، ماذا بيا تريبوندو لي. شوف خي، وهدر وانا نعطيكم. Voilà. هو شاف، اصبر. بلا ما توري لي، بلا ما توري. اصبر لي، اصبر لي، نهضر لك انا الصح، انا ما نكذبش، نهضر الصح ونحب نمسحو برك. ما دام راهو يحوس، انت لاك تشوف الفيديو ولا انت abonné la page، ماك خاسر والو. الناس راهي تشوف لي 60,000 فيديو، يشوفوا فيها 60,000، 80,000. فرنسا فيما ما abonné غير 6000، abonné. فرنسا فيما خلعتكم في هذه، نقدر كي يشوف هذه. اصبر، تشوف نافونسيو شوي. نهار كي كنت رحت لباري عند السيد وذاك، رحت ندور حاجه، ندور عادي ياك، ندور وحدي ها. نعيط في التليفون نقول لهم بلاصة كيما بلايص ملاح، وهذا يقول لي كتب طا وكتب منا، كتب منا، كتب منا، ونروح انا نكتب ونمشي، نكذبش عليك أنا. كلش بال GPS. ايه، كلش بال GPS ولا بال map ونمشي. لقيت هذا، والله هام، والله هاهم. اه، شافوهم على هام، والله غير لقيتهم. قالت لي هضرت معايا باسبانيولي، ومزيه واحد نقولوا واحد من البلاد في وهران تلاقيته فما يعرفش في اسبانيولي، كان عايش في اسبانيا وجا قال يترجم لي من انا ما على باليش حتى واش هضرت لي. قال كنت هضر لي بالفرنسي ما نفهمهاش. واش قالت لك؟ قالت لي باللي معليش نتصور معاك وندير معاك فوطو ومنا. هي قالت لك نتصور معك؟ ايه، يعني انا خشيت لباريس جديد نحشم بعد انا. قالت لي معليش نتصور معاك، قلت لها روحي تصوري معايا عادي. صورت بالك 30 فوطو ولا 40 فوطو، ومن بعد قالت لي اعطيني سناب شات تاعك ولا حاجة كان تستعملها ولا. عطيتها ما سناب شات تاعي عادي، هكا كان نحكي معاها ومنه، ومن بعد كي قلقت من بشير هذاك ومنه ça y est، هذا هضرت message خشت لنا القور عندهم عقلية تهضر معاك خطره زوج ما تجاوبهاش، c'est bon. راحت لك ال contact. راح لي ال contact تاعها، c'est bon، هذه هي هاي. والله نمشي هكا. صح، بالك كان هذا بالك كان هذا مكتوب تاعك لب هذا، بالك كنت حتى رجليك ورطك وطفله صغيرة ماشي قال تتزوج مع واحدة مراك. انا عقلي كان مع بشير، عقلي كان مع بشير ونخدم ونهز ال métier ومنا ورواح وتسلك 450 و 300 نهار، وكي تهز ال métier ومنا كيما نقول لك 250 في البلاد قريب في 5 ملايين تصورها في النهار. انا عقلي فهم، مانيش عقلي مع البنات وهذاك. صح، معليش نسقسيك، انت عمتك لك عايش معاها دوكاتك، عندها دراري ولا ما عندها؟ عندهاش، عايشه وحدها. وحدها؟ وحدها، إيه. بصح انت علاش ما تخممش بيناتنا نقصروا مع خاوتنا، علاه ما تخممش انك انت عندك عمتك راهي واقفة معاك هنا، ما عندها حتى واحد، عندها غير انت وراهي تعاون فيك، علاش ما تخممش باللي تخدم من لهنايا وتتزوج وتجيب لها مرة للدار وبالك تعيش معاها كيما راك معيش مع يماك اللي راح ما راحت لك ربي كيما نقولوا كتب لك يمات واحد اخرى، علاش ما تريحش لها؟ هذيك خليوها في المكتوب. انا في بلادي هضرت لك قبيلة باللي نخدم ونهود البلاد وما نريحش هنا، وهذيك مكتوب ربي. قادر من بعد 5 شهور 6 شهور هي لا خدمت انا نكون ما خدمتش ما نروحش، ما عنديش la caisse انا باش نطور نخدم فما في البلاد. الحمد لله على كل حال، في البلاد كي كنت لاباس والحمد لله، خاوتي لاباس، مامي لاباس، 10 مليار درهم. بصح واحد كيما نقولوا حنا يشتي يتعب صوارد خير ويطلع بهم، فهمتني؟ انا قادر نقول عمتي هذه تعطيني دراهم ونهبط البلاد، تعطيني هي، نقول لها عمتي راه نخدم، قادر تعطيك، الله يبارك، 30 سنة هي هنا، 30 سنة هي هنا تعطيني. ومادام درت لي الشيء هذا اللي قاعدة دير لي فيه، انا على بالي كون دومونديها في عينيها تعطيهم لي. انا والله نعلم نعلم نعلم، نعت نحشم من نعت قدرها وصل ماشي هنا فوق هنا. ودوك انا نتلاقى واحد في la place يقول لي انا la famille هذم، la famille هذم، حاشا حاشا قدركم ونعبوا la famille هذم، ياك تعرف اللي هنا في الغربة تهضر مع la famille هذم. وما انا قلت انا خويا la famille انا ها راس العين، انا عندي عماماتي بنات، عماماتي نساء ومتزوجين، يعيطوا لها زيد يقولوا لها تهلاي فيه. الله يبارك. زيد تقولوا لها تهلاي فيه. خاوتنا انتم في les commentaires واش قولوا لنا؟ فيصل راكم حابين يريح مع عمته؟ لو كان جيت انت في بلاصة فيصل تريح مع عمتك لهنا ولا تهبط للبلاد؟ كمل اخويا. لا اله الا الله رسول الله. مش كيما نقولوا حنا كي تشوفني قاعد نهضر في ال commentaire من بعد تهضر حاجة عيانه ولا هضر حاجة مفيد. ما عجبتكش طلع، normal، ما عجبتكش طلع. على واه تكومونتي؟ ذيك النهار انا قلت commentaire كيخسروا فيه الهضره، على واه؟ كاينين commentaires هي انا عجبهم قدام واحد، واحد يقول لي نستعرب بك كي درت الفيديو هذاك، واحد يقول لي انت يا شاوي، واحد يقول لي انت وحقك، واحد يقول لي انت. وكاين عباد كي عدت نشوف انا يبانوا لي صغار صغار ولا عقلهم صغير ولا حاجة كيما هكا ولا متخلفين، مازالوا retard، مازالوا من الاخر. فيصل العزيز، عطينا كلمة الاخرانية لعمتك اللي راهي واقفة معاك، موراها اعطيني كلمة الاخرانية لولاد حومتك اللي راهم في البلاد اللي راهم حابين يجيو. نبداو بعمتك، واش تقول لها؟ عمتي، يا ربي يجازيك وربي يفطر، ربي يسترك وربي يحفظك، وان شاء الله تكوني يبعد عليك ربي ولاد الحرام، وان شاء الله ربي يوري لك غير الطريق الصح اللي قاعدة تمشي فيها، تقري في التربية الاسلاميه، في القران. اللي نيات من numéro، اللي عنده ولد وحب يقريه يجيبوا يقريه لنا خير. عاود ال numéro تاعك انت ولا باش يكونتاكتيوك باش تبعتهم عند عمتك. 07 51 49 49 05. هذا ال numéro تاع خونا العزيز فيصل، عيطوا له اللي راه ساكن هنا في ليون وحايب يدخل وليده ويقرا تربيه الاسلامية ويتعلم العربيه، يعيط له في ال numéro هذا. هنا مليح مادام ولادك نشوف انا كي نشوف فيهم انا انت مادام نقول له من البلاد، من تونس ولا من المغرب، تحية المغرب الساعه، نتحيوهم اصحاب المغاربة وحقكم. نموت على المغرب، والله نموت على اصحاب المغرب، نموت ونموت ونموت. دوك بعد عندي صاحبي زكريا مغربي، واش راح نقول لهم؟ حقهم حق الله تعالى، حلو لي في عيني خير من ولاد بلادي. علاش؟ يا اقسم بالله حلوينه ويوقف معاك صح، يدير فيه حوايج. والله كون تروح تتكسى معاه يكسيك معاه، هو حب يتكسى تروح معاه برك vite، والله يكسيك، يشري حاجة يشريها معاه. يا اقسم بالله هاو حقكم، surtout زكريا هذا هاو حقه، يضرب عليه حب يدبر لي خدمة ذراع ذراع، والله هاو حقكم. وجيت والله اعلم الله اعلم تلاقيتو فاني في اسبانيا، هاو حقكم. واش راه عندي لكم انا؟ حقكم عالي عالي بزاف، والله عالي. هذوما المغاربه. إيه، المغاربه، والسياسة خليوها في السياسه، من ربي يسهل على السياسة هذه. صحراء مغربية ولا حتى كما كان ما يهمنيش في السياسه، انا يهمني انا لقيتهم فوحلوا رجاله وهم حقكم اللي يستاهلون من المغرب واللي يمثلوا المغرب، هاو حقكم. اعطينا كلمة لولاد حومتك اللي راهم حايبين يجيو وراهم يشوفوا الفيديو. على نهضروا الساعة اللي نقول مثال اللي متزوج هنا في المغرب وعنده يا متزوج هنا في فرنسا وهو يكون عربي حافظ الدين تاعو ومرته قاوريه دخل الاسلام، معليش اللي عنده ولاد وحب يقريهم يدخلهم الاسلام خير من قاعدين تشوفوا هنايا هاهم قاعدين يشربوا، نشوفوا فيهم bizarre من غالبا مشمين. بلادهم. بلادهم على بالي بصح من دينهم. دينهم، بصح انت ما تخليش ولادك يروح. قال لك سمح لي، قال لك لكم دينكم ولي دين، انت يحكم ولادك ربيهم وما ربي يسهل عليهم. حنا نهضروا دوك على بنا دينهم هذاك، حنا دوك نهضروا على اللي زي اللي مزوج هنا بقاوريه وجا معاه الاولاد وحب يدخلوا، ونقولوا مثال قرية تربيه اسلاميه، قال الله وقال رسول الله وخليه يهز المصحف يقرا. انا قلت كان عندي عمتي تقرا في اولاد، حق الله تعالى تشوكا 4 سنين حافظ خمس احزاب، واحد ستة، واحد 6، 8، اقسم بالله ساعة ساعتين نقرا معاهم. إيه والله عجبوني يمشيو هاك من لاعب بعد، اقسم بالله من اللي يحب يقري يقريها، اللي يحب يجيب يقري والله مرحبا واهلا وسهلا وعلى الراس والعين يقري. ولاد بلادي زدوا نهضروا عليهم، ولاد بلادي اللي حبوا تطلعوا انا ربي سهل، اطلعوا وشوفوا بعينيكم كما نقولوا احنا مثال كيما هضروها من قبل 1000 واحد حراك هضرها قبلي، هضروا حتى اللي عندهم 20 سنة و30 سنه، قال كل واحد وزارو وكل واحد وزارو. واللي يقول لك روح تبات عندي وروح نشوف لك خدمة وروح منا وذاك، كاينين جماعة بزاف تمسخروا بهم، وكاينين بزاف كذبوا عليهم، وكاينين جماعة بزاف بزاف اقسم بالله اللي ضراهم وجاو هنا ويبكيو بالدمعه، وما كانش واحد الغربة اللي يقول لك وجوه ما بكيتش، الغربة تبكي الرجالة صح. نهار ضيق بك الدنيا وقتها نهار تولي تبات برا، نهار اللي ما تلقى بها حتى وين كما كنا نهضروا فيها، وعدت انت نقولوا مثال ما تسواش وتبات برا فما تضيق بك الدنيا. السكن مليح والخدمة ومن بعد يرحمها ربي. ولاد حومتك راهم حايبين يجيو، تقول لهم رواحوا ولا ما تجيو؟ والله انا واش راح نقول لكم، انا قلتها لكم وانا قلتها لكم، كانوا يقولوا لي إيه ما بقاتش غربه، وانا نقول لهم ما كانش كي جيت تبعيني انا، اش تبعيني؟ ناش تبعيني؟ وتحيا ولاد حومتي وصحابي اللي تربيت معاهم واللي قاعدين يسقسيو عليا في الفيسبوك، راهم يجوني الاتصال تاعكم، وانا مانيش حاب نهضر على بالك على واه مين جيت وكيفاه طلعت ودير، مانيش حاب نجيبك نتايا الطريق اللي جيت عليها انا، مادام اني درت الفيديو هذاك صاي، شفت الفيديو هذاك صاي، مانيش حابك تموت في البحر بسبتي انا، مانيش حاب يديو لك دراهمك بسبتي انا، تعود تقول لك خادمها لي. هذه هي على وين مانيش حاب انايا نهضر معكم في الفيسبوك، ومانيش انا نحب نتصل معكم في الواتساب. سمحوني وسمحوني وسمحوني، على بالي نقول لكم انا ما كانش تقول لي انت تغير وماكش حبنا نجي وذاك، ارواح الطريق اللي جيت عليها كاينه، دير فيزا، دير اي عفسه وروح وجي تشوف بعينك. هذه هي اللي نحب نحكيها لكم ولاد بلادي، وسمحوا لي كيما مش قاعد نهضر معاكم، وني على بالي ماني، سمحوا لي وسمحوا لي وسمحوا لي، مانيش قاعد نهضر معاكم، قاعد نهضر غير مع الشيباني مريض. ربي يشافيه ان شاء الله. يشفيه، هو المرحومة توفات، هذا ما الله كان يرحمه نهضر. ويسعده. انا ولاد عمي مانيش قاعد نهضر معاهم، خاف نهضر معاهم ندير لهم منا ونقول لهم بيا بيا، يقول لك كيفاه جيتوا من هذه هي برك اللي ما نحبش نحب نهضر معاكم ولاد حومتي، وصح والله ماني قاعد نحكي معاهم والله. وصحة عيدكم، وصحة عيدكم. عيد كبير، voilà. صحة عيدكم وصحة عيدكم من دوك، صحة عيدكم حتى نهار العيد. Voilà، شوفوا خوتنا، كنتوا مع خونا العزيز vrai les hommes وشاوي تاع الصح صدق، خونا فيصل. راني نطاقيه لكم في تيك توك، على كل حال تيك توك ديالو ولا انستغرام تاعو اللي يسحقوا، ولا وعطى لكم numéro téléphone تاعو اللي يسحقوا في اي حاجه. انت ولا انت راك تشوف الفيديو، abonné، راك كل يوم كاين جديد ان شاء الله، هكذا abonné باش يلحق لك جديد. كنا معنا خونا فيصل العزيز، تلقاو الخير خوتنا، السلام عليكم، سلام.